السلام عليكم صحاباتي، خواتاتي، حباباتي. بغيت نتحدث معكم، بغيتكم تعطيوني الراي ديالكم في هذا الشيء اللي تيدور. اش بان لكم في هاد اليوتيوب، في هاد الشيء اللي كاين دابا، في هاد الحوايج اللي ولاو تيتعطاونا، في هاد الحوايج اللي ولاو تنهضروا فيهم فسميتو في les sociaux، في les réseaux sociaux، في هاد الشيء اللي ولا دابا؟ ما بقيتش تنعرف انايا هاد الناس هادو كيفاش المخيله ديالهم. يعني ما بقاتش اليوتيوب او لا الفيسبوك او لا les réseaux الاخرين ديال المشاهده، ديال المعرفه، ديال الحب الذات، الحب ديال شي حاجة نعرفوها، شي حاجة نديروها. ولات على الهضره، وشي تيسب وشي تيعير وشي تينقص من شي يعني هاد les réseaux هكا راه normal. حنا خصنا ندخلوا ليهم باش نثقفوا، باش نتعلموا شي حاجة اخرى، باش يعني نكونوا اهلين بزاف د الحوايج. يعني في العقلية ديالتنا تبدل، la mentalité ديالنا تبدل، يعني بزاف د الحوايج باش نعرفوا العالم، ماشي باش يعرفنا العالم شنو عندنا اولا الخبايا اللي عندنا ولا الوسخ اللي عندنا. يعني حنا بدينا في واحد اليوتيوب صراحه، اولا بدينا في واحد المجال اللي ما ولا واحد اشتباك ولا واحد التخاطر ما بين النفوس ولا ما فهمتش انايا. انا بغيت نعرف، عطوني راي ديالكم الناس اللي متبعيني، يعني على الاقل واحد الفئة صغيره. بغيت عيد نجاوبوا، نهضروا، نقولوا شنو كاين. بحال شحال هادي، بحال واحد 4 سنين هادي ولا 5 سنين، تندخلوا اليوتيوب اولا تندخلوا لجوجل اولا تندخلوا عامة les réseaux كلهم ديال الانترنت، ندخلوا كنا تنتمناو نديرو غير الويفي في دارنا. دابا هي ولات 10 دراهم تتخليك تسابي وتعيطي واحد يعطي لواحد، واحد تيضرب واحد، واحد ها هو اليوم مع هذا، الغدا مع هذا. يعني انا ما بقيتش فاهمه، وحق الله العظيم ما بقيتش فاهمه بزاف د الحوايج اللي ولا تنسمعوها. كنا نشدو كتاب ونبقاو نهضروا ونكتبوا ونتحدثوا نديرو، كان عندك الميسنجر وكان عندك دوك les réseaux اللي كانوا المرة الاولى عندنا، كنا فرحانين نديروهم. داك الميسنجر كنا نديرو معاه وكنا نهضروا، وداك باقي ديك الساعة ما كاين لا واتساب، باقي ما كاين حتى شي حاجه. نتمناو نبركو مع الناس ونهضروا معاهم ونتحدثوا، ولا عمرنا عي كارطه بحال هكايا ضربناها وعمرناها، نتمناو عين نبقاو نهضروا مع الواحد. دابا ولا شد ليا نعكل لك، ولا تدخلي تتلقاي السبان والمعيور. ما كاينش شي قناة اولا ما كاينش شي حاجة اللي تتكليكي عليها، سواء العرب سواء النصارى سواء اي حاجه، تتلقاي المعيور، السبان. يعني ما بقاتش قنوات ديال المعرفه، ما بقاتش قنوات كاينين، ولكن شنو نقول لكم، 10% و10%، 90 كلها هي كلها دايره. انا عطيوني على الراي ديالكم في هذا الشيء، واخا غنبرك معاكم غير شويه، غير 15 دقيقة ولا 10 دقائق، غير نهضروا، غير نعرفوا شنو كاين، شنو ما فهمتش انايا. بغيت غير نعرف. كنا نديرو حليوه ولا كنا بغينا نديرو حليوه، تندخلوا الفيسبوك ونقلبوا في جوجل ونقلبوا. دابا يا وليتي الا قلبتي على ريشبون تتلقاي طواني اللي معيور السبان. ما بقيتيش تلقاي ريشبون ولا تلقاي لتحت، ما تلقاي غير فقاص ولا تقلبي على شي. يعني عطيتكم عي مثل، يعني خلي الحوايج الاخرين. دابا ولاو الناس غي سطحيين، ولينا سطحيين، ما بقيناش داك الناس اللي تندخلوا مع بعضياتنا ونهضروا ونضحكوا ونجبدوا شي حوايج اللي زويونين. دابا ولينا نعرفوا الناس السبان، قالت، فعلات، هذيك دارت لمها وهذاك دار لباه وهذاك دار لسميتو، وكلا عائلته وكلات عائلتها، شرات لختها الدار، الدار عاوتاني اختها خونتها ليها ورجعت لراجلها، وهي شرات ختها حقها حنت ختها بلا راجل. يعني ولينا تنسمعوا شي حوايج اللي ما انا ما نكذبش عليكم، دخت في هاد اليوتيوب ودخت في هاد الفيسبوك. ولاو تيتعاطاو فيهم، وحده هازه الكاسرونه وتتهضر وتتعاير، والاخرى هازه ما عرفت شنو تدير، انا درت وانا عندي وانا. بصحتك بصحتك، حتى واحد ما جا يدق عليك ويقول عليك، حتى واحد ما جا عندك ينتفك وياخذ ليك. داكشي تيبقى خصوصي ديالك، داكشي تيبقى. راه ماشي ما عندناش مشاكلنا وماشي ما عندناش عذابنا وما عندناش، ولكن هذه سنة الحياه. حنا مسيرين ماشي مخيرين، يعني هذا كلشي مكتوب لينا هنايا. يعني حتى كتقول لك قرعه الزيت معلقه في كل بيت، يعني اي واحد عنده مشاكل وما فيه الكفاية ماشي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني هادشي ولا بزاف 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 بزاف، وخصنا نتراجعوا ريوسنا، وحنا غادي نعيف في الاغلاط، غادي واحد يعني صراحة واحد المجالات ولاو في شكل، واحد الحوايج ولاو في شكل، ما بقيناش نقدروا نحلوا الفيسبوك اولا نحلوا اليوتيوب وحنا ما دايرينش ليزيات. ليزيات ولاو عندنا الصباح وعشية في ودنينا، حتى ولات مسمكه ودن خاويه، والله العظيم. ولا فينا الوجع في الراس، خاصنا نعرفوا هذاك شنو دار، وذاك البارح كان تيهضر خاصنا نعرفوا شنو قال، نشوفوا نكليكيو. يعني حتى حنا فمراسي وجبت انا تنزيد، يعني انا نبغي حب المعرفه. واش من فراغ؟ ما يمكنش، انا ما فارغاش. واش ما عندنا ما يدار؟ لا، ما عندنا ما يدار. واش حب المعرفة ديال شي حوايج اللي ما كاينينش؟ انا ما فهمتش، ما نكذبش عليكم، يعني بغيت نعرف عي شي حد، واش نتوما بحالي؟ واش نتوما تتلقاو العذر ليكم حقا نشوف فلان شدار اولا فلانه فين وصلات اولا نشوفوا قضيتها فين وصلات؟ يعني هادشي راه خصو، والله بعض المرات تيجيوك تشوف افكار، انا اش ندير؟ علاش بركة انا تنشوف؟ علاش بركة انا تنعرف هاد القصة هذه ديال بوكريشه، والقصه ديال الاخرى اللي كاينه في بريطانيا، والقصه ديال ما عرفت شكون هي الراقصه فلانه، بلا ما نجبد الاسماء، وفلان بن فلان ونزار وما عرفت شنو، بزاف. فين واصلين؟ تنتفرجوا في التفاهات، حنا تنطلعوا لهم les vues ديالنا، حتى حنا تنطلعوا لهم المشاهده. ما كذب على الله حرام، ولكن فين غاديين بهذا الشيء؟ هاد المؤثرين فين غاديين بهذا الشيء؟ كنا ندخلوا نتفرجوا انستغرام اولا نتفرجوا في التكاشط، نتفرجوا في la nouvelle collection ديال التكاشط، ديال les accessoires د العروسه. هذا دابا حنا تنتفرجوا في la nouvelle collection ديال المدابزه، la nouvelle collection ديال الشدان، la nouvelle collection ديال السبان. والله يعني ما بقاتش عندنا واحد الحاجه، واحد المحتوى تنحطوه نقي. كنا نحطوا الحلوة ونحطوا الطياب والناس يدخلوا يشوفوا والناس يكليكيو عليك والناس يتفرجوا فيك. دابا الا ما درتيش محتوى نازل وطايح الارض، تيتمشى في الارض، يعني على كرشو، والله ما طلع لك المشاهده. يعني واحد شوية نترقاو، هاد المؤثرين خصهم شوية يترقاو. انا قناتي عي صغيره، عي تنهضر وصافي، تنفوج على قلبي، لان انا تشفت راسي تندير شي اغلاط خايبين، شي اغلاط ما كاينينش. يعني صراحة خصنا ندخلو سوق راسنا شويه، والله خصنا ندخلو سوق راسنا شويه، والله. يعني هادشي تنقولوا حقا ما تنمنموش، حقا ما تنجمعوش، ولكن حنا راه حنا مشاركين في النميمة اللي كاينه، راه حنا مشاركين في بزاف د الحوايج. يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ولكن راه حنا خصنا نترقاو، راه حنا خصنا نزيدو القدام. هاد المؤثرين راه خصهم شوية يبدلوا. دابا حنا تنشوفوا مؤثرين كانوا كبار، كانوا من داك الشرفع، وتيبينوا وتيوصلونا وتيقادونا يعني ماشي تيقادونا، الحمد لله مقادين، يعني داكشي اللي عطانا ربي هو اللي كاين، ولكن كاين واحد المحتوى اللي كان زوين وكان هذا. دابا تنتفرجوا في التفاهات، تنتفرجوا في nouvelle collection ديال السبان، nouvelle collection ديال المعيور، تنتفرجوا في تطيحة الهضره، nouvelle collection اللي كاينه، تنتفرجوا في القوالب، la nouvelle collection ديال القوالب. وصراحة نقول لكم يعني ما بقاتش شي حاجة اللي زوينة تنتفرجوا فيها، شي معرفه، شي حاجة نوصلوا ليها، شي حاجة باغي نقلبوا عليها. وليتي تتكليكي، par exemple الا كليكيتي على شي حاجة ما هياش على شي حاجه، عي شي حاجة اللي تتلقاي العنوان، هذيك الحاجة اللي مكومونديها اولا انت اللي طابياها في جوجل اولا، تطلع لك شي حاجة اخرى. ماشي داكشي اللي مديره، داكشي اللي باغا نتيا، لا، تطلع لك شي حاجة اخرى ما كايناش، فيها حتى هي السبان والتطياح والمعيور وكل شيء. لا، صراحة خصنا نحيدو من هذا الشيء. الناس مساكن اللي تيديروا فلوغات وتيديروا لنا داكشي زويون وهذا، تندخلوا عليهم 2 دقائق، 3 دقائق، تديري ليه j'aime وديري ليه commentaire، ولا ما تكتبيش ليه commentaire، تاع دماغك مشغول بحاجة اخرى، خصك تمشي تسمعي داك السبان وتسمعي داك الشيء. ما بقاش داك الرقي، داك الاصالة العربيه، الاصالة المغربيه، يعني بقى داك الشيء هكا خاطر كنا نقولوا داك الشيء ديال بكري. دابا ولا داك الشيء بحالو كلشي تبدل، بحالو بحال الاغاني بكري. كان الاغنية ديال ام كلثوم فيها ساعتين وانت طيحي في دموعك وحالتك حاله وهي هازه الزيف دير وكذا. دابا هي حتى الاغنية ولات فيها دقيقة ونص وهي سالات، شطحنا وتحيرنا ولعبنا وكلشي، مشينا نعسنا. من باب الضحك ومن باب الدعابة وصافي. المهم بغيت نوصل معكم هاد جاتني في دماغي نوصلها، نديرها حتى انايا في هذا ونشوف الناس اللي متبعين او الناس اللي عندي شنو اراء ديالهم، شنو تيقولوا. ولكن ردوا لي ان شاء الله، ردوا عليا بزاف. عاد بغيتكم تحاوروا تقولوا لي هادشي شنو هو، يا واش نتوما بحالنا او لا نتوما بحالي. ولو انا ما تنبركش بزاف في اليوتيوب وداك الشيء قليل، واحد النسبة قليله ماشي بزاف، غير باش نشوف المعرفة ديالتي منين ندير شي فيديو او لا بحكم الغربة يعني تنطلعوا على شنو كاين ولا هذا. واغلبيه تنجلس في جوجل، اغلبية تنعمر دماغي بشي حوايج، وهادشي اللي كاين. وشكرا وديروا j'aime ات، كبروا لنا القناه، وصلونا زعما اللي تفرج ما فيها والو الا دار j'aime، واللي شاف الفيديو وضحك او لا رد عليا ولا شي حاجة ما فيها والو ديروا j'aime. تيكونوا عندي les vues 400 500 وانا عندي لا 15 16 ديال j'aime، ما حشوماش، ما نستاهلش. غنشوف واش ما نستاهلش اليوم ولا لا. والله الا توحشتكم البنات، صحاباتي اللي متبعيني، توحشتكم بزاف. عاد من هذا المنبر نتوما كنتو عارفين بان كان عندي واحد العذر اللي داكشي علاش ما بقيتش بزاف تندير نحط الفيديوهات ديالي وداكشي. وانايا غنوريكم واحد البلاصة تنشوف فيها حيت عاجباني، داكشي علاش كل مرة تنطلع، تتشوفوني تنطلع عينيا ليها. نتوما واش واحد البلايصه زوينة متبعة، كاينه واحد الجريدة، داكشي علاش مرة تنشوف فيها. وهادشي اللي كاين، ونهاركم مبروك بلاتي، نهاركم مبروك وساعة سعيدة هذه اللي شفتكم وهضرت معاكم وتحاورت معاكم شوية. bye bye، شي نهار اخر اولا شي فيديو اخر، bye.